نشوفك نقعد نضحك. انا fan تاعك فردينو، نتفرجك. تعرف انا نتفرجك جاي مع انت فردينو، نهضروا صح، انت تبع الزوك. انا على بالي انت تبع الزوك انا، parce que هو فردينو الناس تعرف، ولا les Algériens كاع 58 ولا يعرفوا تتبع الزوك وشكام، تتوصل الزب للسوا. هذا فردينو، انت ما تحكم لك ما والو. انت مانيش عارف كاع الا مزوج وعندك مرة تخليك ترقد فوقها. ما انت normalement على بالك انت normalement الدورة وتدخلها في الزكوك فردينو. ها والله ولا لسانك والطاوله تدخلها في زكوك فردينو. على بالك باللي نتايا، اقسم بالله العلي العظيم لا تحسب قلوه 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 محسنة في الحمام. شنو القلاوي كي يتكرشوا في الحمام؟ ونعاود نقولها لك فردينو خويا، dédicace ليك. روح الله يحرق بو السوه تاع امك طشاول، الله يحرق بو السوه تاع امك، الله يحرق بوك في القبر، والله يحرق امك في القبر ويحرق السوه تاع امك بيك بهذا ابو ادم ابو زبي. كي تبغي تعبد واحد وتبغي تشكم يا ولد القحبه يا ولد ال bordel، شوف عبد وحدك، سمعت؟ وروح نعاود نقولها لك فردينو، الله ينعل بو السوه تاع امك. ما شباب ما مزعوق خانز. عباك شتا القلوه؟ القلوه كي تحسن، انا عندي قلاويه كي نحسنهم فردينو، من ماداما تضرب لي بيبا، من ماداما كيما نقولوا اختك ولا وحده قحبه كيما امك او ولد القحبه ولا كيما اخت هذا ابو ادم، كي تضرب لي بيبا قلاويه يقعد فيهم الشعر، يولي يبان لي راسك هكا. نقعد نقول صح، شتك المادامه كي تجبد القلوه، خاطش انت jamais لا مادامه مصت لك، انت داير كالزبي، انت حد هديك نقش ولا كاش نقش شيباني مصلك. هذه زعما فردينو الهضرة نعرفوها حنا. فردينو وقت تفهمني، انا نعرف تبنيك، parce que انت مين داير كي الزبي، وجهك داير كي الزبي، واللي ولداتك دايرة كي الزبي، عليها خرج داير كي الزبي. Parce que فهمتي ما تخرجش شباب، تكون جات امك شابه وابوك شباب تخرج راجل، وماشي question تاع شبوب. قال لك الرجوع الاصلي فضيله. انت ولد ال bordel فردينو، وروح نيك السوا تاع امك انت واللي معاك واللي يتبعك. هيا تهلا في روحك ولد القحبه، tonton فردينو.